መንግስትን ህዝብን ትግራይ ውዕል ሰላም ፕሪቶሪያ ክፍጸምን ሰላም ክሰፍንን ዓቢ ተስፋ ነይርዎም ዝበሉ ነበርቲ ወረዳ ሰሓርቲ ጣብያ ግጀት ኮይኑ ግና ጀኖሳይዳዊ ስርዓት ብልጽግና ሰላም ንድሕሪት ሓዲጉ ብስም መስርሕ ሰላም ህዝቢ ትግራይ ከጽንት ክሰርሕ ጸኒሑ ኢሎም ብምዃኑ እውን ነዚ ስርዓት ካብ ምውጋድን ተቢዕኻን ሓቢርካን ካብ ምቅላስን ካሊእ መማረጺ የለን ይብሉም ቤት ምኽሪ ተቃዊሙ እዩ መንግስትና ተመሊሱ እዩ ብድሕሪኡ ድማ ህዝብን መንግስትን ኣሚኑሉ ሓደ ተቀናጅኻ መስራሕ ሃን ጣብያ ግጀት ብጣዕሚ ጽቡቕ እዩ داعم وعد بورتوريا هدي إلو بتوع المسارات كفتش أمور هذا تجراي منجز تجراي دليل نيرو خواني خالي الذي تو ناي بي سرعات والناس على يوم فليت هذا تجراي يا وخذي مخل من جدي من مارس سينو منم وصر حدا من مارس إيتو تبع خانس على أمد مساس سلال هنا بللك عامي حارين سرعة زي المدفع يا مصبوع منفس ينقص أصلا أنا ما خاطر الكايد له خذي حدا مسمر أتينا حدا البي إدنا قانت خوينا إن نسرح له أتم نبرتي حزب تجراي قتيم وزل مختن مبرخ بنواتن حيل سبن زدل كلنا مقبارون يربارو كم زلوا يزاربهم بي المسعر بنورات يخون بإنساس يخون بجنزل يخون بإخلي يخون وكلنا يكون مسرحتي يسرح له اسكع نايوت ولاد خامها بدليته بعلت منسي نحنا سرعة زي كيس نسنا كي تفقنا يوفر له منسينا مالتي أو لوجستيك يكون أستفل علينا جرات تزو على أمين له تو منسي لأمين له خزس وعليه خد لا يخز الأمن السبت دناجيرو قفاك زعم زعلات هالنيرو هم وردنا يخون هم طوينا قفاي لي كأولة تزس على أمين لس يقاد الله لأيو أو لوجستيك لا يواصل لأيو ببعقم بل عقم يواصل لأيو أو دجني جنبارس تقناجي الخدلو. أما حدار طابع جت أيت جرماي برانن مكتل أما حدارن حلاف زفر كوتوان وردا سحرتي أيت بران مسفنن بوجنم حزب توردا حزبنا الناس أنا تسقيل ناينر إنيلو قبل عليك سكاب تحتي ناي مقت كوميتي تاتا تعيشوا يسرح كم زلو حبيرم. طال الهزي تأكيو ترى راد إلو حدا عن تخين حدا وسانة مك حزبنا لا سنته حزبنا بعرايت لا تبلع سقيل ناينري. من تعدنا كنك على سينالل بعلو توي حرتسه أمين لس لافتو نعم سلطان مأخل يخدم له كم وردا يا ونعم خته قبل على اليوم يرسكاب تحتي نعم خت حيل بهالت تعيشوا كوميتي يا كوميتيون ببقوان لا جمجمة نهلونا مخانو نهلونا حدا جام هلاونا يا وصل عيناون بلسجنان طرح مخانو فليتو خزي معرف خينو أمناي حيلسه أمناي لوجستيك يا مأخل غيره ياو السرح له هزبي هلونا كنا راقص ندحر خوينا كم هزب نلعلنا بعلوانا كون هزبي كون لولول ما اخل غير توريدو زي ختته ياو ما اخل غيرنا لا ختتنا الحشا سرحتي سرح له